سناب شات، كيفكم؟ شو اخباركم؟ بعرف انكم مستغربين من هالطله، حتى انا مستغربه انه مو متعوده على حالي بهيك كل هال bling bling، بس it's Dubai Fashion Week ومعزومه على fashion show لمصممه ازياء اسمها ديما عياد، وهاد ال collection اللي راح يكون اليوم بال fashion show، فقرروا يلبسوني من ال collection تبعه. فهذا هو الفستان، بس هلا لازم نظبط الميك اب. عملت الشعرات رح يضلوا لورا هيك مشان ما نغطي على كل هال bling bling. عملت شعراتي هيك، okay. وهلا بدنا نظبط ال makeup. okay، بما انه انا عامله ال base، بس رح ارجع اعمل fresh لل base. كل شيء عملته انه حطيت شوية spray، setting spray، مشان ارجع خلي كل شيء glowy fresh. المهم، هي اول مرة رح احضر فيها fashion show لمصممة ازياء، وبنفس الوقت رح كون لابسه التصميم اللي رح ينعرض بال fashion show، فهذا الشيء كثير حلو، كثير متحمسة. يعني انا اعتبروني ال model لل look تبعها، بس بدون ما اكون على المسرح لانه طولي ما بيسمح. المهم، رح نعمل شوية touch up لل base، وعم فكر زيد شوية مسكرة و حط شوية glitter هون، بما انه كلي عم بعمل glitter. مو غلط، مو غلط، شي بسيط، شي خفيف. هذا اللون مثلا، يعني حفرجيكم كيف، ما حكتر هيك على الجفن كله. يعني it's nice حركة حسيت. okay، طبعا ما بدنا نزودها لانه already ال dress اللي مصممته كثير bling bling. يا جماعة طلع ال bling bling حلو، أنا مو متعودة ألبس هيك. كثير حبيت، مريح لأنه هيك فضفاض بس من فوق فيه حركة. it's cute. okay، هاي ضفنا glitter، ما بعرف إذا بدي زيد بعدين ولا لا، لنشوف بآخر الميك اب، بس هي أول خطوة رح أعملها هلا. حلو، حبيت. okay، هلا رح احط بس كحلة جوا العين لانه لازم هيك شوية حركة انه. كحلة بنية. yes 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 yes. okay، there we go. I like it. okay، رح ارجع اعمل touch up لل mascara. شي بسيط يعني، ما تكبتل ال mascara. There we go. نعطيها شوية volume، يكون شوي fresh. ما كنت بعرف انه فينا نرجع نحط مسكرة فوق المسكرة اللي حطيناها بعد ما تكون ناشفة يعني، بس اكتشفت انه بنقدر نعمل هيك شيء، بس انه ما نكتر، يعني انه ما نبالغ بالموضوع، ونتأكد انه المسكرة تكون silicone brush بس مشان مو volume، يعني lengthening، مشان يفرفد الرموش بدل ما يكبتل الرموش. يعني ليكو انا already حاطة مسكرة من الصبح، رجعت حطيت فوق، ولا كبتل ولا صار شي، بالعكس حلى المسكرة. okay، بس بدي ركز على الطرف اهم شي مشان يعطيني سحبة عين. okay، ما بدنا نكون over، يضل ببالي انه ما نزودها بال makeup. okay، كثير متحمسة انه لازم كمان نورة رح تكون موجودة ان شاء الله. هيك وقت حكيت معها قالت لي رح تكون موجودة كمان بال fashion show. صار لي زمان ما شفتها طبعا لانه هي مشغولة مع ال baby الجديد، بعذرها يعني شيء جديد عليها و experience جديد، فاكيد بتكون بتقضي وقت مع ال baby مع خالد. super cute، ف I can't wait to see her. وبنفس الوقت حابة هيك شوف أجواء ال fashion show، شو التصاميم الثانية اللي موجودة كمان غير الفستان اللي لابسته. okay، ضفنا blush و bronzer. عم فكر ضيف شوية برونز كمان، مو غلط. okay هيك. okay، وبهي بما انه already عليها ال powder ما ححط، بس رح ارجع اعمل تنظيفة سريعة. okay، بعدين بنبخ بعدين. وهلا رح احط ال highlighter. شعرات لورا صار احمر. okay، نحط ال highlight. yes، نكون glowy اليوم. ال vibe رح يكون disco ball، بما انه glow هون و glow بالعيون و glow بالوش، ليش لا؟ why not؟ okay، هدول الشعرات عملتهم هيك لانه وقت بعتولي الفستان، البنت اللي كانت لابسه الفستان او الموديل اللي كانت لابسته كانت عامله هيك waves لورا، مع انه انا كنت مفكرة انه لازم ارفع لانه في هون volume، بس قلت ليش ما اعمل replica لل look اللي عملته المصممه مشان ما اطلع عن ال design اللي هي عملته. okay، بس عم مشط شعري مشان خليه volume بهاي الفرشاية العريضة. okay، هلا بدي احط ال lipstick، بس عم فكر انه ما بدي اعمل lip liner بني او اني زودها بال lipstick، بدي اخليه نفس لون شفتي تقريبا. so رح استعمل بس لاقيها نفس ال lipstick اللي استعملتها بال fashion show ب باريس مع لوريال، اللي هي، لا، هاي الحمراء، هاي الحمراء الحمراء. okay، ما عم لاقيها. it's okay، it's okay. شو ممكن استعمل؟ نشوف نشوف. هاي، okay، ممكن استعمل هذا اللون من شوي pinky. رح استعمل هاي ال lip liner اللي كمان a bit pinky. رح حدد بس على الخفيف. okay. تمام، حلو هاللون كتير. okay، وبعدها رح احط هاد ال lipstick. لطيف لطيف، حلو. انه نزودها بال lips ونزودها بالعيون بحس شوي over. عم فكر انه حط كمان shimmer. تهورت تهورت guys، تهورت، حدا يمسكني. okay، وخلص، بس هيك enough، enough is enough. okay، هي بخينا كل شيء، صار glowy، كل شيء ثبتناه، ما زدنا شيء. بس شفتوا حركة العيون مثلا، الكحلة جوا العين، ال shimmer كيف بغير الميك اب، وكمان ال lips شيء مختلف عن الالوان اللي بعملها بالعادة، ف it's cute هيك. نسيت الحواجب. حتى وقت كنت عم بعمل لكم ال get ready بالسيارة قلت يا الله نسيت مسكرة الحواجب، بس يلا ها ما رح اعمل شيء كالعادة، بس رح مشط بدون حتى ما اعبي الحواجب. okay، مشطهم كلهم لفوق، بعدين وي. okay، نفس الشيء هون. بس هيك. هلا بس يمكن اشلح الطوق، بزعل بس اشلح الطوق لانه من اول ما لبسني اياه غيث وانا ما شلحته، بس انه في احيانا حسب اللبسات مضطرة انه شيل الطوق، لانه حسيت انه كتير too much هون، فيمكن غير الحلق. okay، خلينا نشوف شو الحلق اللي ممكن البسه، يا هاد يا ما بعرف، خلينا نشوف. Okay، so حاليا محتارة بين هاي وبين هاي، فاختاروا لي الكبيرة او الصغيرة. بحس انه هاي هيك حركة غريبة، المهم ما علينا. الخواتم عملتهم هيك. Okay، احلى شيء انه gold، ففيني طبق و mix بال gold. Okay، هلا مشان الحلق، so في هي، okay، او ثواني، عنا وينه وينه؟ ما عم لاقيها، وينه؟ Okay، I think انه هي حلوة، ما بعرف شو رايكم؟ حلو هذا الحلق. Okay، الاغلب كتب الصغيرة، فرح شيل الكبيرة. Bye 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 bye. Okay، هيك الصغيرة. عم فكر ما احط اي شيء ثاني، انه خلص لا ساعة ولا شيء. هلا بس الحلق محتارة، ضل على هدول ولا لا؟ بحس لازم هيك، ما بعرف شو رايكم. Okay، شكلي رح البس الحلق هاد. Okay، so هلا اختاروا هي ولا هي او هي. هلا اختاروا، رح احط لكم poll يمين او يسار. Okay، which one؟